الجزء الثامن على ما اظن الجزء الثامن. دونك غادي نشوفوا تيوريم دي فالور انترميديير مع لابليكاسيون ديالها بهاد الميثود ديكوتومي غنخليها حتى الفيديو المقبل ان شاء الله، ولكن نحاول نفهموا دابا تيوريم دي فالور انترميديير. دونك هاد تيوريم دي فالور انترميديير اش كتقول لنا؟ كتقول لك الا كانت عندك واحد لا فونكسيون كونتينيو فواحد الانترفال ا بي، alors pour tout réel bêta compris entre f de a et f de b, il existe au moins un réel alpha de l'intervalle ab tel que f de alpha est égal à bêta. Donc هذه واضحه. هنا دونك هاد الخاصيات باش نفهمهم انا نقراهم عليكم ونوريكم واحد الخططه. Si f est continu sur un intervalle ab tel que f de a fois f de b est inférieur à 0, alors l'équation f de x est égale à 0 admet au moins une solution alpha dans l'intervalle ab. هنا بحال اللي تيقول لك باش تكون واحد ليكواسيون f de x كتساوي لنا 0 عندها على الاقل حل واحد، خص لا فونكسيون تكون كونتينيو وخص اف دو ا فوا اف دو بي، دونك على كنهضروا كونتينيو في هذا الانترفال ا بي، وخص اف دو ا فوا اف دو بي تكون سالبه، يعني الا كانت هذه موجبه تكون هذه سالبه، ولا كانت هذه سالبه تكون هذه موجبه. المهم وحده موجبه وحده سالبه باش ملي كنديروا البرودوي كنلقاو البرودوي ديالهم انفيريور ا 0. دونك هنا يمكننا نقولوا بان ليكواسيون ادمي او موان، يعني على الاقل حل واحد، على الاقل حل يعني يقدر يكون حل ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه ولا سته ولا سبعه الى اخره، صافي، ولكن على الاقل خصو يكون عنده حل واحد. مزيان. سي اف اي كونتينيو ستريكتومون مونوتون، دونك هنا شنو غادي يزيد واحد الشرط اللي هو اف راها كونتينيو ستريكتومون مونوتون زائد هذاك البرودوي ديال لي زانترفال يكون انفيريور زيرو. دونك هنا كنا نقولوا شو الجمله، شو الفرق بين هذه وهذه؟ هذه قلنا ادمي او موان يعني على الاقل حل، وهذه ادمي اونيك اون سوليسيون اونيك، ادمي اونيك سوليسيون، صافي. دونك باش نقولوا اونيك سوليسيون خصنا نبينوا ثلاثه شروط، يعني اف دو ا نبينوا بان اف كونتينيو ستريكتومون مونوتون و اف دو ا فوا اف دو بي انفيريور زيرو. دونك غنقولوا بان اف دو اكس ايكال زيرو ادمي اونيك سوليسيون. دونك نمشي لهنا السبب بعدا ديال انه علاش هاد لو تيوريم دي فالور انترميديير، شنو هو السبب اللي خلانا نديروا هاد لو تيوريم دي فالور انترميديير. دونك هاد ليكواسيون لاحظوا هاد ليكواسيون، لحظه. دونك بالنسبه لهاد ليكواسيون مثلا x au carré moins 4x plus 2 est égal à 0، هاد ليكواسيون حنا كنعرفوا نتعاملوا معاها. دونك هي واحد ليكواسيون اللي كتكتب على شكل ax au carré plus bx plus c. هذه فاش كنبغيو نحلوا المعادله تنديروا الدلتا وكنشوفوا كتعطينا 16 moins 4 fois 2 fois 1 اللي هي 16 moins 8 اللي هي 8 supérieur à 0 وتنكملوا. دونك كنلقاو بان هذه المعادله اكبر من صفر، دونك عندها دو سوليسيون كاين الاكس 1 وكاين الاكس 2، وكنجبدوا لي سوليسيون اللي هي بي اللي هي موان بي بلس غاسين ديال تا سور 2 ا، وهنا كتكون موان بي موان غاسين دو دلتا سور 2 ا. دونك هادشي كله كنعرفوه في الاخر تنقولوا بان هذه المعادله عندها جوج ديال الحلول اللي هما اكس واحد و اكس جوج. دونك حد هنا واضح ياك لوبجيكتيف من تيوريم دي فالور انترميديير هو هاد النوع المعادلات، مثلا اكس اس 3 زائد اكس اس 2 زائد 3 اكس ناقص 1 كتساوي صفر. دابا هادي كيفاش غنتعامل معاها؟ دونك الا جينا نحلو هاد المعادله ما كنعرفوش حنا نحلو هاد النوع المعادلات. دونك لو تيوريم دي فالور انترميديير غادي يمكننا باش نعرفوا هاد المعادله شحال عندها من حل، صافي. نعرفوا عدد الحلول ديال هاد المعادله في واحد الانترفال معين في واحد المجال معين، ونقدو نشدو داك المجال نبقاو غاديين. دونك هنا ندخلو في الميثود ديكوتومي، نبقاو غاديين كنقزمو فيه حتى كنلقاو واحد الانترفال، يعني كنحصروا هذاك العدد، ما كنعرفوش داك العدد بالضبط شكون هو، ولكن تنعرفوا فين كاين، يعني كاين في واحد الانترفال. دابا حنا الا كنا كنعرفوا باننا خدامين في الانترفال ا بي، نقدروا نقولوا بانه كاين واحد الالفا في هذا الانترفال ا بي. مني حنا دونك كاين واحد الالفا يقدر يكون هنا يقدر يكون هنا يقدر يكون هنا يقدر يكون، دونك يقدر يكون فين ما كان. مزيان. دونك الخاصيه كيفاش كنوظفوها انتبهوا معايا مزيان، راه ما كاين حتى شي حاجه هنا صعيبه، دونك غير شي شويه ديال التركيز الله يرضي عليكم وغادي نضبطوا هادشي مزيان. مزيان. دونك تيوريم دي فالور انترميديير. دونك لو تيوريم دي فالور انترميديير هو اللي كنرمزوا ليه ب تي في اي، ولكن من الاحسن تبقاو تكتبوا تيوريم فالور انترميديير. دونك هاد التيوريم دو فالور انترميديير عندها جوج ديال الحوايج. عندنا يا اما الا بينت، دونك الا سولوني هما وقالوا لي مونطري كو ليكواسيون، دونك باش يبان لكم الخطره مزيان، الا قال لك مونطري لحظه مزيان، الا قال لك مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو، واحد ليكواسيون تقدر تكون اكس اس 7 بلس 6 اكس اس 3 بلس يدبروا راسهم، المهم عطاونا واحد ليكواسيون اللي ماشي
ما كتكتبش على شكل اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي كتساوي ليا صفر. دونك هاد ليكواسيون اف دو اكس كتساوي لنا زيرو. الا قالوا لنا مونطري كو سيت ايكواسيون ادمي او موان عقل هاد au moins une solution alpha dans l'intervalle AB. إلا قال لك بين ليا بأن هاد ليكواسيون admis au moins une solution alpha dans l'intervalle AB، خصك تمشي تبين هاد جوج شروط. يعني تبين بأن اف راها كونتيني في داك الانترفال AB، وتبين بأن اف دو A fois اف دو B est inférieur strictement inférieur à 0. مزيان. الحاجة الثانية هي فاش كيعطيك لا فونكسيون كيسولك تيقول لك l'équation f de x égale à 0 admet unique solution ولا une solution unique alpha dans l'intervalle AB. دونك هذه غتزيد عليهم واحد الشرط الثالث. الشرط الاول هو انك تبين انها كونتيني، الشرط الثاني هو انك تبين البرودوي ديال f de a fois f de b est inférieur strictement inférieur à 0، والشرط الثالث هو f est strictement monotone sur AB. كيتزاد الشرط ديال المونوتوني. دونك الا بينت غير لا كونتينيتي مع البرودوي ديال اف دو ا فوا اف دو بي لقيتو انفيريور ا زيرو، راه كنقولوا بان سيت ايكواسيون ادمي او موان اون سوليسيون الفا كاينه في داك الانترفال ا بي. وإلا زدت بينت لا كونتينيتي و اف دو ا اف دو بي انفيريور ستريكتومون ا زيرو و اف ستريكتومون مونوتون سور ا بي، هنا كنقول بان ليكواسيون ادمي اونيك سوليسيون الفا. صافي ادمي اون سوليسيون اونيك الفا دون لانترفال ا بي، يعني حل وحيد ما كاينش من غير واحد. دونك هنا خص هادي تكون واضحه مزيان. الا حطيتي هاد الخطط في الدماغ ديالك ان شاء الله ما تلقى حتى اشكال. والانواع ديال المعادلات اللي غنبقاو نشوفوا ان شاء الله اللي غنطبقوا فيهم هذه بطريقه غير مباشره غادي نشوفوهم. دونك جميع الحالات غنحاولوا نشوفوهم ان شاء الله في الفيديوهات المقبله ان شاء الله. يلا على بركه الله نحاول نحط واحد المثال. دونك نشوفوا هذا السؤال قال لك مونطري كو l'équation x à la puissance 3 moins x plus est égal à 6 admis au moins، وشوف معايا مزيان، admis au moins une solution alpha dans l'intervalle 1 2. دونك اول حاجه غادي نديرها اشنو خصني ندير؟ خصني نبين دابا هنا الا رديتوا البال فاش قلت لكم فاش كنبغيو نديرو او موان خصني نشوف جوج ديال لي كونديسيون اللي هما لا كونتينيتي و البرودوي ديال هادو. ولكن الا رديتوا البال هنا كنهضر على فونكسيون اف وجيت لهنا ما عطيتكمش اف، دونك انا خصني نرد على هذه على شكل اكس او كاري موان اكس شي حاجه كتساوي صفر. دونك غنكتب له يعني الا حولت هاد 6 لهاد الشيء غتعطيني موان 6. دونك غنقول اون بوز اف دو اكس، نسميها اف دو اكس كتساوي ليا اكس على بويسونس 3 موان اكس، وديك 6 الا رديتها الجهه الاخرى غتولي موان 6. دونك هنا غنبداو نقلبوا على اف دو اكس كتساوي لنا 0. راه الا بينت ان اف دو اكس كتساوي 0 راه هي هذه النيت هي هذه. الا حولتي هذه لهنا تعطيك اكس على بويسونس 3 موان اكس موان 6 est égal à 0. مزيان. دونك حنا حطينا لا فونكسيون اف. دونك غنمشيو نبينوا الشرط الاول لا كونديسيون لا بروميير كونديسيون ونبينوا ان لا فونكسيون اي كونتينيو. هذه درناها با مال دو فوا، خصها تفهم، خصها تكون مضبوطه. دونك اف اي كونتينيو sur l'intervalle r. هذه كونتينيو علاش؟ car f est un polynôme. صافي هذه ولات محفوظه. ولكن حنا ما بغيناش في الار، بغينا في واحد جوج. دونك كوم ولا بويسكو 1 2 مالها انكلو دون ار. واش واحد جوج كاينه في ار؟ وي راه كاينه في ار. alors f est continue sur هاد الانترفال اللي بغاو هما واحد جوج. مزيان. دونك احنا بينا الحاجه الاولانيه اشنا هي؟ بينا بان اف اي كونتينيو على هاد الانترفال الاول. دونك الشرط الاول ها هو بان. غادي خصني الشرط الثاني. اش يقول لي؟ الشرط الثاني كيقول لي غتحسب الصور اف لي ا وتحسب اف لي بي ودير البرودوي ديالهم خصك تلقاه انفيريور ا 0. يلا نحسبوا اف دو ا، يعني اف دو ا هي اف ديال واحد، ها هي نحسبوها 1 أس 3 ناقص 1 ناقص 6 اللي هي 1 ناقص 1 ناقص 6. 1 ناقص 1 هي 0 عطاتني موان 6. وغنحسب اف دو 2.
f de 2 شنو عطاتني 2 à la puissance 3 اللي هي 8 ها هي moins 2 moins 6 صافي ردوا معايا البال غنرد هاد ليكواسيون نردها هنا بلس دونك هادي غنرجعها بلس صافي وهادي حتى هي غادي نرجعها بلس صافي دونك هنا 8 دونك 8 بلس 2 موان 6 دونك هنا غتعطيني 1 بلس 1 هي 2 غتعطينا موان 4 صافي الاولانيه غتعطينا موان 4 دونك 1 بلس 1 هي موان 4 دونك هذا ايرور ديال الكالكول راني حطيت المعادله غلطه من الاول دونك 8 زائد 2 اللي هي 10 موان 6 اللي هي 4 مزيان ماشي بالضروري نلقى وحده هذه اللي لقيت فيها موان 4 اوتوماتيكمون غنلقى هذه فيها 4 لا غتلقى هنا عدد تقدر تلقى غاسين دو 2 المهم تلقى واحد موجب واحد سالب دونك الا شدينا البرودوي ديالهم اف دو 1 فوا اف دو 2 اش غنلقاو الموان 4 فوا 4 اللي هي موان 16 وكي داير هاد الموان 16 انفيريور ا 0 دونك الشرط الثاني ها هو تحقق شنو طلبوا منا هما او موان دونك جوج الشروط كافيين غير كتلقى الاول تحقق والثاني تحقق خصك تلقاهم تيتحققوا الاول تحقق والثاني تحقق صافي كنقول ليه دونك اف دو اكس ايكال 0 شنو هي اف دو اكس ايكال 0 هي هذه تساوي صفر وشنو هي هذه تساوي صفر هي x على puissance 3 بلس x كتساوي ليا 6 دونك هي هذه مالها admis au moins une solution alpha qui appartient à l'intervalle 1 demi صافي وها حنا بينا قبل تنكتب له d'après le théorème نسيت هاد الجمله بقاو ديروها d'après le théorème des valeurs intermédiaires d'après le théorème des valeurs intermédiaires on a donc f de x est égal à 0 admis au moins une solution alpha qui appartient à un demi صافي نتمنى ان هذا المثال يكون واضح مزيان نحاول نشوفوا مثال واحد اخر دونك بالنسبه لليكزامبل الثاني غنحاولوا نشوفوا نبينوا بان هذه ليكواسيون x à la puissance 3 plus x moins 1 est égal à 0 admis une solution unique وعقل على unique alpha qui appartient à 0,1 دونك الى رجعنا للديفينيسيون اش قلنا خصنا ثلاثه الشروط الشرط الاول هو ان اف لي اكس خص اف تكون كونتينيو في الانترفال ا بي الشرط الثاني هو اف لي ا فوا اف دو بي خصو يكون كيساوي ليا اف دو ا بلس اف دو بي خصها تكون كتساوي ليا واحد العدد اللي راه سالب و اف اي ستريكتومون مونوتون هذا هو الشرط اللي غادي يتزاد صافي دونك من هنا خصني غادي نبين بان هاد ليكواسيون ادمي اونيك سوليسيون الفا صافي يلا على بركه الله دونك ديما خصنا نوضعوا لا فونكسيون اون بوز سميها انت اف سميها جي اون بوز اف دو اكس هي اكس على بويسونس 3 بلس اكس موان 1 مزيان الشرط الاول هو لا كونتينيتي يلا هذه راها باينه دونك كنقولوا بان اف est continue sur R علاش لأنها polynôme donc F est continue sur هذاك الانترفال اللي مطلوب منا اللي هو 0,1 علاش car هاد الانترفال 0,1 مالو inclus dans l'intervalle R مزيان الشرط الاول تحقق شوفوا الشرط الثاني غنحسبوا f de 0 و f de 0 تعطينا 0 0 موان 1 ها هي وغنحسب f de 1 ياك الانترفال هو 0 1 غتعطيني 1 هي 2 موان 1 هي 1 مزيان اش كنستنتجو من هادو دونك f de 0 fois f de 1
مالو كيساوي لي موان زان لي انفيريور زيرو. دونك هاهما جوج الشروط تحققوا ليا، كاين هاد الشرط وكاين الشرط ديال لا كونتينيتي. دونك هاهما جوج ديال الشروط. بقى ليا راه ملي قالوا لي اونيك سوليسيون، راه خصني نشوف الشرط الثالث. الشرط الثالث اش يقول لي؟ لا مونوتوني. ولا مونوتوني كما سولني واحد التلميذ هنا في لي كومونتير، واش ديما نبقى نستعملو، واش كاين شي طرق اخرى ديال انك تبين لا مونوتوني؟ كاينين طرق اخرى، شفناهم في السانكيام وشفناهم في السيزيام. كاين الطريقه ديال لوطو دو فارياسيون ولا اللي كنسميو لوطو داكروسمون، داك تي تي دو اكس ايغريك اللي كيساوي لنا اف دو اكس موان اف دو ايغريك على اكس موان ايغريك. وكاين الطريقه ديال التعريف. دونك الا كانت عندك اكس انفيريور زيرو، دونك اللي بغى يشوف هادشي يرجع للفيديو الخامس، كنت لحتو شي عامين هادي، لحتو في 2020 في اليامات ديال الحجر الصحي. دونك اللي بغى يشوفو يشوفو، ولكن المهم في البكالوريا خدم بلا ديريفي، بقى تربح الوقت مزيان. دونك هنا حنا كنعرفوا بان الفونكسيون بولينوم راها ديفيني في ار و كونتيني في ار و ديريفابل في ار. دونك كيلكو سوا هاد الاكس ابارتيان لانترفال اللي حنا خدامين فيه اللي هو 0 1. اشنو غادي نديرو؟ هاد الاف بريم دو اكس، واش نعاود نذكر بالاشتقاق؟ راه ذكرنا به قبيله. دونك هاد الاكس على بيسونس 3 اش غيوقع ليها؟ غتهبط 3 وغتجي هنا اكس، والدرجه غنقصوها غتولي هنا غير 2 صافي. سالينا من هذه نشوفوا هذه الاشتقاق ديالها، حيت كاين غير واحد غيهبط واحد، وهاد اكس غتولي واحد ناقص واحد. واحد ناقص واحد هي صفر، اكس او زيرو هي واحد، وهاد الواحد الاشتقاق ديالو راه هو زيرو. دونك شي نبقاو نزربو في الاشتقاق. لقينا هادشي. دونك هاد لا فونكسيون هي 3 اكس او كاري بلس 1. اش كنلاحظوا فيها؟ اكس او كاري بوزيتيف، 3 اكس او كاري بوزيتيف زدنا عليه واحد، توجور غادي يبقى لنا هذا بوزيتيف. مزيان. اذا اش غادي نقدروا نقولوا؟ غادي نقولوا بان اف، دونك بما ان اف بريم قلنا الا كانت اف بريم كبر من صفر، هذا اللي بغى يشوف هادشي يشوف غير الفيديو اللي قبل من هذا. اف بريم كبر من صفر كتعطينا بان اف، دونك اف اي strictement croissante sur l'intervalle 0,1. صافي راها strictement croissante sur l'intervalle 0,1. دونك اشنو بقى لنا؟ حطينا الشروط بثلاثه، بقى لنا غير نكتبوا d'après le théorème des valeurs intermédiaires. قوس كتبوا نتوما théorème des valeurs intermédiaires. d'après le théorème des valeurs intermédiaires on a، اما تكتب له اف لي اكس كتساوي لنا صفر ادمي اونيك سوليوشن، ولا تكتب له نيت ليكواسيون اللي عطاوك هي x 3 plus x moins 1 est égal à 0. مالها؟ admis une solution unique الفا فين كاينه في الانترفال 1 0 1. هو راه هو خصنا هاد الانترفال خصنا نديروه اوفير، ولكن كاين في بعض كيلكو بوكان كتلقاهم دايرين فيه فيرمي ولا هذا، المهم ما كاينش، لانه فاش كنجيو نحسبوا هاد اف لي واحد راه ما عمرها غتعطيني زيرو، وهاد اف لي صفر ما عمرها غتعطيني زيرو. دونك حنا ما تيهمش بالنسبه للعلوم الجبريه غتخليوها كالفا ابارتيان ا 0 1، ما كاين حتى مشكل، سواء مفتوح سواء مسدود ما كاين حتى شي مشكل حاليا. دونك نتمنى يكون هادشي واضح، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في فيديو اخر، الفيديو المقبل ان شاء الله غنحاول ندير فيه بعض الامثله واحده اخرى، ولكن اللي ما كنخدموش بهذه الطريقه، كنخدموا بطريقه اخرى صافي، يعني كنخدموا بجدول التغيرات. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.